أهلا بكم. أنا اسمي محمد عبد الرحمن محمد. أنا طبيب طوارئ. مشواري بدأ في هذا التخصص من حوالي 15 سنة، مريت فيهم بتجارب كتير. أنا فاكر أول ما بدأت النيابة في الشهور الأولى كنت واقف في قسم من أقسام الطوارئ، وأذكر أن دخل أب بسيط الحال، ابنه على ايديه، عمره تقريبا 7-8 سنين، وشه كله دم، والراجل بيجري في الطرقة بيستغيث. اول ما شفناه خدنا الولد ودخلنا. وقتها كانت اوضه الجراحة، قفلنا الباب ولقينا ان الولد في حالة توقف قلبي. اتعمل له وقتها CPR. في افضل تقدير ليا وقتها انه كان متواضع الحال من حيث الجودة والكفاءة. المهم الولد للأسف توفي، وكنت أنا المكلف بإني أبلغ والده بخبر الوفاة. وفاكر كويس جدا إن أنا رحت على الباب، وأول ما فتحت الباب لقيت الأب واقف في ظهر الباب، وأول ما شافني قال لي أشوفه. حاولت وقتها أخد دقيقة أو 2 بس أشرح للأب بس إيه اللي حصل، ولكنه قاطعني وقال لي أشوفه مش هنزل ولا دمعة. وسبحان الله أكنه كان عارف إن ابنه توفي. المهم سمحنا له بالدخول، ودخل هذا الأب على ابنه، وكان وشه متغطي بالملاية البيضة. رفع الملاية من على وشه وقرب على ودانه وقال له: يا ابني انت ربنا جابك لينا وقلنا الحمد لله، واخدك دلوقتي عنده وبرضه هنقول الحمد لله. سلم على اخواتك لحد لما نشوفهم ان شاء الله. طبعا الكل وقف في حالة صمت وذهول رهيبة. ذهول من الموقف نفسه، من رد فعل الأب، من ان احنا اكتشفنا ان الأب ده اصلا ليه ولدين تانيين ماتوا بنفس الطريقة. هو رجل بسيط الحال، ولاده ما بيلاقوش حتة يلعبوا فيها غير في الشارع، بيلعبوا تخبطهم عربية والتلاتة ماتوا بنفس الطريقة. المهم من ساعة اللحظة دي وأنا وقع في قلبي إنه في شغلانة طب الطوارئ دي لو الواحد ما تعلمش أي حاجة غير إنه يعرف إزاي يدي المريض افضل فرصه للحياه، يبقى ده كافي. ده اللي وقع في قلبي ساعتها. مع مشواري في هذا المجال اشتغلت في مستشفيات مختلفه، وتدربت في اماكن مختلفه داخل وخارج الوطن العربي. ومع الوقت اكتشفت انه المشاكل هي مع بعض الاختلافات البسيطه، سواء كنت في دوله عربيه، سواء كنت في دوله غربيه، سواء كنت في مستشفى كبيره، في مستشفى صغيره. في أغلب الأحوال المشاكل هي. وفيما يخص طبيب الطوارئ برضو لقيت إن مشاكله تقريبا هي. وإحنا في النيابة بنتعلم إزاي نتعامل مع حالات مختلفة لما بتجيلنا في الطوارئ. مثلا حالة كاردياك أرست، حالة بالمونري إديما، الحالات الحرجة دي بنتعلم إزاي نتعامل معاها. لكن على أرض الواقع لما بيجي المريض بقى قدامنا، كتير مننا بيتبرجل، بيهنج، بيبقى مش عارف يتصرف ازاي، مش عارف يفكر ازاي. وده اللي خلاني احس انه هناك فجوة ما بين فكرة التعليم في حد ذاتها والتطبيق. بنتعلم حاجات كتير لكن لما بنيجي نطبق تبقى مش عارف تبتدي منين، مش عارف تعمل ايه. وده اللي خلاني افكر في مشروع EMAPS Emergency Medicine Applications and Practices. هذا المشروع هو مشروع تعليمي الهدف منه الحد من الفجوة ما بين تعلم وتطبيق طب الطوارئ. هنركز في EMAPS على الهاو تو in emergency medicine، ازاي ترتب دماغك، ازاي تنظم افكارك. هنتعلم مع بعض فن الصنعة علشان وانت بتعالج اي مريض في حالة حرجة او اي مريض في الطوارئ بشكل عام تحس انك واقف على ارض صلبة. مشروع EMAPS هو محاولة للم الشمل والاستفادة من خبرات الاخرين. هيكون معانا ان شاء الله مجموعة من اطباء الطوارئ اللي درسوا واتدربوا ولهم خبرة طويلة في هذا المجال، سواء داخل أو خارج الوطن العربي. هنعمل معاهم انترفيوز وهنتعلم منهم فن الصنعة. في EMAPS هنركز على محاور كتير. هنتعلم مع بعض ازاي تابروتش العيان. هناخد الموست كومن برزنتيشنز اللي بتيجي في الطوارئ، وهنتعلم ازاي تواجه العيان ده، ازاي تفكر قبل ما تشوف العيان وانت بتكشف على العيان، وبعد لما تخلص كشف وترجع على المكتب بتاعك ايه الحاجات اللي المفروض تيجي في دماغك. هنسمي ده البيشنت ابروتشز. هنتعلم بناء شخصية طبيب الطوارئ، ايه هي الخصائص والصفات المختلفة اللي المفروض تكون موجودة في طبيب الطوارئ علشان يقدر يقوم بمهمته بكفاءة عالية. ايه هي الصفات دي وازاي تقدر تنميها عندك. هنناقش برضو فكرة الكوميونيكيشن والدوكيومنتيشن في داخل قسم الطوارئ. هنتكلم على آداب وأخلاقيات المهنة، الأثكس. هنتعلم
ازاي تتعامل مع نتائج التحاليل والأشعات المختلفة اللي بتطلبها لأي مريض، تعمل ايه لما تلاقي ايه. هنتعلم برضو مع بعض الريسيرش ان emergency medicine، ازاي تعمل study، ازاي تحلل دراسة، وهنناقش مع بعض أهم الدراسات الجديدة في هذا المجال علشان نبقى up to date. هنتعلم برضو بعض السكيلز والبروسيديرز اللي ممكن تساعدك وانت بتشتغل داخل الطوارئ، تقف فين وتعمل ايه وتمسك ازاي وهكذا، علشان تقدر تجيد البروسيدير اللي انت بتعمله لأي مريض. هنناقش مع بعض بعض الانترستنج كيسز اللي ممكن تقابلك داخل القسم، وبإذن الله هيكون لينا في المستقبل سيميوليشن وركشوبس نقدر فيها نتجمع مع بعض وجها لوجه ونحاول ان احنا نتعلم الهاو تو على أرض الواقع. وبتوفيق ربنا ان شاء الله هنحاول يكون لينا برضو دور عند عموم الناس. هنحاول نعمل مجموعة من الفيديوهات اللي احنا نقدر بيها نحسن البابليك اويرنس، نحسن الوعي العام عند المواطن عن طب الطوارئ، نحاول نزيد من الثقافة بتاعته ونحاول نعرضه أكتر لفكرة الإمرجنسي ميديسن، لأن دي من بعض الصعوبات اللي بتواجهنا في بلادنا العربية. أنا بدعو كل طبيب طوارئ إن هو ينضم لينا على صفحتنا على الفيسبوك، وبدعو كل من له علاقة سواء كانت مباشرة أو غير مباشرة بطب الطوارئ انه ينضم لينا. هنحاول باذن الله في المستقبل برضو ان يكون لينا دور في التركيز على فريق التمريض اللي باي حال من الاحوال لا يقل اهميه عن طبيب الطوارئ داخل القسم. وفي الواقع لا يوجد اي شخص بيشتغل في قسم الطوارئ له اهميه اكثر او اقل من اي شخص تاني. لما كلنا مع بعض نشتغل كفريق واحد على هدف واحد، في الوقت ده بس يقدر النجاح يتم. مهمتنا في إيمابس هي الاستمرار في تحسين وتطوير المستوى العلمي والمهني لطبيب الطوارئ في العالم كله، وبالذات داخل الوطن العربي، والسعي على بناء وتطوير أقسام الطوارئ عن طريق مشاركة العلم وتبادل الخبرات واجتماع أطباء الطوارئ تحت مظلة واحدة. بنحلم إن وطننا العربي يكون منارة للعلم في هذا المجال. مهمتنا هي نهضة تخصص طب الطوارئ في الوطن العربي وفي أي دولة لم ينهض فيها هذا التخصص بعد، لإعطاء أفضل فرصة لمريض الطوارئ للحياة، عملا بالآية الكريمة: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ربنا يوفقنا وإن احنا نقدر نحط إيدينا في إيدين بعض ونتلم كلنا مع بعض لنهضة هذا التخصص والاستمرار في تحسين مستوى طبيب الطوارئ.